بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. تلك الدار الآخرة للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد قل ربي أعلم قل ربي أعلم ما
الله أكبر. لا والله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدقت يا